السلطات ما نقدرش نستغنى عليها، خاصة مع المشاوي، صحية واقتصادية. تبعي معايا الوصف. نجيب الكرومبيط ال violet نقطعه بالشكل هذايا، نحيلو هذاك الابيض وندي la partie اللي نحتاجها، نقطعه الى شرائح لازم يكونوا ارقاق. نحطه في récipient يكون فيه الماء، السكر، ونزيد عليه حوالي 4 ملاعق تاع الخل. نخلي هذاك الكرومبيط مده نص ساعة حتى لساعة كامله. من جهة واحدة اخرى عندي ال betterave تاعي اللي كنت غليته، نقطعه en julienne بالشكل موضح في الصوره، وما ننساش البصل تاعي كذلك مقطع الى شرائح، وعندي نص حبه تاع القارص. في ال récipient تاعي نقطر هذاك الكرومبيط، نضيف عليه ال betterave، البصل، vinaigre de balsamique، زيت الزيتون، وما ننساش هنايا القارص. وباش نبنن هذيك السلطة تاعي زدت لها شوية تاع ال maïs من عند la marque مهدي فود. نحرك جميع المكونات مع بعض، ما تنسيش معدنوس. وهذا هو الشكل النهائي تاع السلطة تاعي الصحيه، توجد في دقائق وبزاف بنينه مع المشاوي. ما تنساش سيدتي، الى عجبك الفيديو خلي لي j'aime في الصفحة و commentaire يكون شباب. مع السلامه.